اكيد نحن على ابواب فصل الشتاء ان شاء الله باذن الله، وكتكثر معاه بزاف ديال المشاكل التنفسيه، سواء سعال، سواء رشح، سواء ضيق التنفس. كذلك مشكل تعانيوا منه بزاف الناس اللي هو الكحه والجيوب الانفيه، سيلان الانف، وبعض المرات كيكون الانف عندكم مخنوق. الحلقه ديالنا ديال اليوم جبنا لكم وصفه طبيعيه 100% اللي كتعتبر حل سحري بالنسبه للناس اللي تعانيوا من مشكل ديال ضيق التنفس فصل الشتاء اولا كيضربهم اللي برد بزاف. كذلك الناس اللي عندهم مشكل ديال ضعف المناعه، اضافه لان هذه الوصفه كتنفعنا بزاف في المشاكل ديال الجهاز الهضمي، وكذلك الناس اللي تعانيوا من مشكل ديال الكوليسترول في الجسم، اضافه الى فوائد اخرى غادي نتعرفوا عليها من خلال هاد الحلقه. لانه ملي تيكون عندنا مشكل في الجهاز الهضمي اوتوماتيكمون كيتنفخ لينا المصران، او كيكون عندنا مشكل ديال عدم تدوير ديال الاغذيه، او لا كيف تنقولوا الاستفاده من الاغذيه اللي كندخلوا الجسم ديالنا بشكل سليم، كتبقى مرصبه، واكيد من بعد كيولي عندك مشكل ديال ضيق التنفس. نتمنى انك تتابعي معايا الحلقه حتى الاخير، ونتمنى كذلك انك تستافدي من المعلومات اللي غادي نقدم لك في كل دقيقه من هذا الفيديو على قناه ميمتي العزيزه. وتحيه كبيره لجميع الامهات فيما كانوا داخل المغرب وخارج المغرب. نتمنى انكم تكونوا معنا، وكذلك تعطيونا من الوصفات، او لا تعاودوا تحيوا هاد الوصفات الشعبيه المغربيه اللي كنتو كديروا بكري. نبداو على بركه الله. بالنسبه للفوائد ديال المكون ديالنا، كيتستخدم في عده اشياء اللي من بينها علاج ديال داء الثعلبه. واكيد كيف ما تنقولوا دائما المكون قبل ما كنستعملوه كنعرفوا ليش صالح، وكذلك شتى الاستعمالات ديالو، لانه شيء تينفعنا بزاف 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 بزاف. وربما في هذه الحاله كنطراو اولا كنطيحوا حنايا شي نهار في نفس الحاله. هادشي علاش كنحاولوا ما امكن اننا نشرحوا لكم، وكذلك نعطيكم وصفات داخل وصفه واحده من المكون اللي كيكون ضيف ديال الحلقه ديالنا. هذا بالنسبه للناس اللي تيقول يا سهام ديال كتهضري بزاف، انما الاهم من هادشي كامل هي تقاسم الفائده وكذلك تقاسم الوصفات. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكون ديالنا كيف ما قلت لكم تيعالج الثعلبه، بحيث انه اظهرت عده دراسات وكذلك عده تجارب ان الاستعمال ديالو مع الزيت ديال لافندرا والزيت ديال اكليل الجبل او الروزماري والحك ديال البلاصه اللي فيها الثعلبه بهاد الوصفه او بهذا الخليط كيزولها بصفه عامه. لانه تيكون عندنا بعض المرات حتى مشكل ديال الجهاز المناعي اللي تيكون ضعيف في الجسم ديالنا، تيولي عندنا اوتوماتيكمون مشكل ديال التنفس، كيولي عندنا مشكل ديال الثعلبه، مشكل ديال الصدفيه، مشكل يعني اي حاجه جات كتضرك او لا اي حاجه جات كتاثر عليك. كذلك ما نساوش ان المكون ديالنا كما قلنا تيعالج لنا الالتهابات ديال الشعب الهوائيه، سواء سعال، سواء حمى، سواء بلغم، سواء كذلك كحه، بحيث انه تيقلل حده السعال بشكل كبير جدا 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 جدا، وكيحميكم من نزلات ديال البرد. كذلك الغنى ديالو بمضادات الاكسده اللي تيحتوي عليها المكون الثاني، كتخليه اوتوماتيكمون تيقلل لنا الاصابه بالمشاكل التنفسيه، وكذلك ما تيخليناش نهائيا اننا نعانيو من مشكل ديال الكوليسترول في الجسم ديالنا بالنوعين ديالو. كذلك يلعب دور كبير في الوقايه من مشكل ديال تصلب الشرايين عندكم، وكذلك الدهون الثلاثيه في الجسم عندكم، بحيث انه تيلعب دور كبير ديال منظف بالنسبه للقلب وكذلك للاوعيه الدمويه. هنايا المكون ديالنا هو الزعتر، وما نساوش كذلك انه تينفعنا وتستعمل في التداوي خارجيا
بالنسبه للناس اللي تعانيوا من مشكل ديال الفطريات وتعانيوا كذلك من مشكل مش غير ديال الفطريات، ديال المشاكل الجلديه، هذه من جهه ومن جهه اخرى نبغي نقول لكم انه تنفع بزاف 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 بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال عسر الهضم، اولا دائما عندهم هذاك المشكل ديال التخمه، دائما تعانيوا من هذاك المشكل ديال تيحسوا بهذيك الشبعه. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا غادي ناخذوا من الافضل انكم تاخذوه هكاكين خضر، ومن بعد عاده تبداو في الاستعمال ديالو اولا كتجفوه في الدار عندكم، من الافضل ومن الاحسن هكاكين عواد، ومن بعد كتبداو تحيدوا ليه هذوك الوريقات من العود ديالو، وغادي تخليوه ينشف اولا تخليوه يجف تماما في الظل. وعاده من بعد كناخذوه وتنبداو نغربلو فيه، واكيد دائما بالنسبه للاستعمال ديالو تيكون حتى كينشف تماما باش ما تيعطينيش هذيك الريحه ديال الغمال. وكذلك كنديروه في حاجه اللي تتبقى دائما منفسه، لاننا عارفين النباتات اولا الاوراق دائما كتنفس، من الافضل اننا نديروها في شي حاجه اللي تكون تنفس باش ما يرجعش عليه هذاك الماء ديالو لداخل ويخسرو. هنا كيف شفتوا معايا كنغربلو، ومن بعد ما كنكون شمشتو مزيان كناخدو وكنبدا نغربلو مره اخرى، لانه بغيت غير هذيك البودره اولا هذيك الغبره اللي تتكون ملسه في الاستعمال ديالي باش ما غاديش تخلق ليا مشكل من بعد. كذلك نبغي نقول لكم انه تخفض مستويات ضغط الدم اللي تتكون مرتفعه بوحديتو، في حاله ديال بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال لا طونسيون اللي تتكون كطلع، راه ممكن انكم تاخذوه بوحديتو وتستعملوه، لانه جد رائع بالنسبه لضغط الدم اللي تيكون مرتفع. ما نساوش كذلك انه كينعكس ايجابيا على صحه القلب والاوعيه الدمويه بشكل كبير. كذلك كيخفض لنا مستويات الكوليسترول كيف سبق وذكرت، وكنعاود ناكد على هذه القضيه. وان شاء الله باذن الله غادي يكونوا وصفات بخصوص هاد القضيه ان شاء الله باذن الله. ما نساوش كذلك انه تيعالج لنا الكحه وكيقوي لنا الجهاز المناعي، لانه تيحتوي على فيتامينات كبيره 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 بزاف، وكذلك معادن اللي ضروريه للجسم ديالنا. هو راه غني جدا بالفيتامين سي اللي كنعتبروه مغيث، هنيونا اللي كنعتبروه فيتامين ديال القوه ديال النشاط ديال الحيويه. عرفتي لا اله الا الله محمد رسول الله اللي قال لك لا تقول لي، عرفتي في هذا البيريود ملي كتكوني كتمونطي هكا لا اله الا الله غير قبلوا علينا وصافي. كيف ما قلت لكم تي غني بالفيتامين سي، فيتامين الف والنحاس والالياف الغذائيه، الحديد والمنغنيز، وكذلك كذلك كذلك كيحارب لينا شتى الالتهابات اللي كتكون في الجسم ديالنا اولا اللي كتبدا كتكون. وما نساوش كذلك انه مطهر معقم مضاد للبكتيريا والفطريات، وهذا الشيء علاش كانوا كيستعملوه الناس ديال بكري ملي كيبدا الجو كيبرد وكيبداو الفطريات كيكونوا كثارين، وكذلك البكتيريا كيكونوا كثارين، بحيث انه تيساهم في حل سحري للمشاكل الهضميه وكذلك المشاكل ديال الجهاز التنفسي، خاصه نزلات البرد. طريقه الاستعمال كيف ما شفتوا معايا، كناخذوا معلقه اللي كتكون عامره اولا 2 معالق على حسب نتوما وشحال الكميه، يعني الناس اللي غادي يستعملوها شحال كاينين في الدار. كناخذوا مثلا انا هنايا درت 2 معالق صغارين، ولكل 2 معالق صغارين غادي نضيف معاهم 2 معالق ديال العسل اللي غادي يكون حر، وغادي نضيف كذلك زيت الزيتون اللي فريمون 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 جد رائع بالنسبه للجسم ديالنا.
غادي نخلط هاد المكونات جيدا كيف كتشوفوا معايا، ومن بعد غادي نبداو ناخذوهم من الليل، ما تشربوش من وراهم الماء بالمره. وكذلك بالنسبه للناس اللي بغاو وصفات اخرى طبيعيه، نبغي نقول لكم التحقوا بنا في قناه حلويات عبد المغيث، قناه وصفات الجمال الطبيعي مع خنيفسه وليد خنيفسه، واكيد قناه مهمه لذيذه اللي نتوما فيها. وما ننساش نقول لكم بان هذه الوصفه راه تنفع حتى بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الربو وعندهم مشكل ديال الدقه. صدقوني راه جد رائعه ديالهم وما غاديش يعانيو نهائيا فصل الشتاء في حاله الا جربتوها. الى اللقاء.